السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، وسؤال أولمبيات الرياضيات، وهذا السؤال من ألمانيا. أوجد قيمة A و B. هنا معانا فوق في البسط 8 زائد جذر التربيع ل 12 على في المقام 5 زائد الجذر التربيعي إليه 3 بتساوي A زائد جذر التربيعي إليه 3 على B. المطلوب طبعا إيجاد قيمة A وقيمة B عشان الكفتين اللي على اليمين وعلى اليسار الأعداد اللي هنا تكون متساوية تماما، مع ملاحظة حاجة بنوه عليها إن ال A وال B أعداد صحيحة. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات بجانب القوائم الأخرى. نتمنى للجميع التوفيق. نبدأ الفكرة والطريقة. طبعا هيكون شغلنا من على الجانب الأيسر. هنا انت عندك دي بتساوي اهي، ادي 8 زائد الجذر التربيعي 12 على الخمسة زائد الجذر التربيعي للثلاثة. طيب هنا انا هبتدي اضرب بسط ومقام في ايه هنا. خلي بالك من الخطوة الجاية دي. هضرب هنا دي المقام كام؟ 5 زائد جذر 3. هنضرب في 5 ناقص جذر 3 فوق وتحت اهو، وبرضو هنعرف ليه. ادي 5 ناقص جذر 3 هنا على تحت، هنا 5 ناقص جذر كام؟ جذر 3. لان انت عندك هنا ال A زائد ال B مضروبة في ال A ناقص ال B، دي بتساوي A تربيع ناقص ال B تربيع. فرق بين مين؟ فرق بين مربعين اللي هي فكرة المسألة. في المقام هيكون فكرة المسألة عبارة عن فرق بين مربعين، لأن هنا لو جينا إن احنا نتعامل ده هنا قوس كده وده قوس هنا وهنا هنا، هنبتدي إن احنا إيه فرق بين مربعين في الأسفل لو جيت إن أنت تلاحظ معنا. طيب دي بتساوي، تعال لما نتعامل مع المسألة طبعا لما نيجي دي هيبتدي إن أنت تضرب هنا دي في القوس ده، وبرضو هنا في هتضربها تمام، وبعد كده ايه توزيع الضرب يعني بمعنى صح. طيب التمانية دي في 5 بكام؟ 40 اهي، سالب 8 جذر 3، لأن 8 تتضرب في هنا يبقى سالب، لأن في إشارة سالبة. سالب 8 جذر كام؟ جذر 3. جميل. زائد الخمسة جذر 12 اهي، 5 جذر 12 زائد او ناقص. يبقى ناقص ليه؟ لان الموجب في سالب بسالب، يبقى سالب جذر 12 مضروبة في جذر كام؟ جذر 3. يبقى القوسين اللي فوق انا جبت الناتج بتاعهم اهو موجود معايا، مفيش اي مشكلة. طيب هنا 5 في 5 بكام؟ ب25. موجب في سالب بسالب، جذر 3 في جذر 3 يعني 3 بس. جميل. طبعا هنا كتبت لك البسط كما هو اهو، 25 ناقص التلاتة يعني 22. وهنا البسط كما نرى. هنا تلاحظ ان جذر 12 مضروبة في جذر 3 على طول اضربهم في بعض. 3 في 12 ب 36، يعني هنا جذر 36 على هنا ال 22. هنا جذر 36 يعني 6 على ال 22. هنا 40 ناقص 6 يعني 4 وكام و30، ادي 34 ناقص 8 جذر 3 زائد هنا 5 جذر 12 على 22. جذر 12 دي عبارة عن كام؟ عبارة عن 4 في 3، يعني جذر 4 اهي في جذر كام؟ جذر 3. طيب الأربعة جذرها كام؟ جذر الأربعة 2، يبقى 2 جذر 3. يبقى إذا جذر ال 12 بتساوي 2 جذر 3. يعني هنا 34 اهي ناقص 8 جذر 3 زائد الخمسة الجذر 12 هنكتبه بقى يبقى هنا في 2 جذر 3 على طبعا ال 22.
فيكون هنا 34 ناقص 8 جذر 3 زائد 2 في 5 ب10، يبقى هنا 10 جذر 3 على 22. دي بتساوي 34 زي ما هي. لاحظ حاجة من فضلك هنا، سالب 8 جذر 3 وموجب 10 جذر 3، دي معناها ايه؟ 2 جذر 3. تمام؟ يبقى هنا زائد 2 جذر 3 على كام؟ على 22. يعني طرحنا 10 ناقص 8 2 والجذر 3 زي ما هي. طيب ما احنا ممكن ناخد هنا عامل مشترك 2، يعني هنا 2 كعامل مشترك، يبقى الباقي عندنا كام؟ ال 34 على 2 17، نصها 17 زائد هنا الباقي كام؟ جذر 3 على طول على كام هنا؟ 22. هنا انا ممكن اختار، لان هنا دي ضرب، الاتنين دي قبل القوس يعني معناها مضروبه، يبقى هنا طالما في ضرب انت تقدر ان انت تختصر على الاتنين ده يكون الناتج 1، وهنا على الاتنين يكون الناتج 11. فيكون الناتج معايا هنا ادي 17 اهي، 17 زائد جذر كام؟ جذر 3 على كام؟ على 11. وهذا هو المطلوب. يبقى اذا لان انت عندك، نرجع للمساله بتاعتنا، الايه موجوده في الاول اهي، الايه اول واحد فوق، والبي العدد التاني تحت، وجذر 3 زي ما هي ثابته اهي، طلعت اهي معانا جذر 3 ثابته. يبقى اذا الايه، لان هو كان طالبهم كاعداد صحيحه، ال17، وعندك البي اللي موجود في المقام اللي هو كام؟ 11. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.